سلام البنات، j'espère que vous allez bien. اليوم جيت لكم dans une nouvelle vidéo باش نديرو كيف كيف une nouvelle recette. نقول لكم صحة رمضانكم، ان شاء الله يلقاكم بالصحة والهنا. كيما راكم تشوفوا، اليوم جبت معاكم طبق يكون بزاف بنين وشباب ويحمر الوجه، تقدروا ديروه في رمضان même كي يجوكم ضيف ولا عرضه، وما يكلفش بزاف. كيما راكم تشوفوا، هنا عندي الجلبانه، يعني حندير طبق تاع الجلبانه بطريقة مختلفة. هنا عندي حبه بصل كنت رابيتها مليح، وعندي morceau تاع دجاج، كيما حبيتو، تحبيتو ديروا صدر تاع دجاج، حبيتو ديروا un morceau، انا درت un morceau. Les épices، فلفل كحل، كركم، كوري، les épices تاع الدجاج، اللي حبيت تزيد الثومه بودره وسكنجبير. نخليهم يتقلاو bien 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 comme il faut، ونجيبو زوج حبات زروديه اللي كنت قطعتهم des petits dés، en petits morceaux، ونزيدها لهم، ونزيد تاني الجلبانه ديالي على حسب la quantité، على حسب افراد العائلة. خليهم كامل يتقلاو bien فوق النار حتى لوين يتلقوا كاع الماء تاعهم. من بعد نجي نمرق حتى لوين يتغطى هاد الكمية، تتغطى لي بهاد الطريقة. نغلق الكوكوطه ونخليهم واحد 20 minutes هكذاك يكونوا طابو. هنا بعد ما طابو، رحت صفيت كاع هذيك اللي كانت في الكوكوطه، وخليت المرقه de côté، وهذاك الدجاج فتتو وحطيتهم dans un récipient. donc يعني هذاك الجلبانه وزروديه، كاع هادوك صفيتهم وحطيتهم في récipient. زدت لهم ثلاثة حبات بيض مع الدجاج مفتت، وزدت لهم معدنوس، وندير لهم هكذا كاع كيما كنتو تشوفوا. وهذيك la sauce اللي خليتها نحطها de côté، هذيك من بعد ندير لها حفايس واحد اخرين. هنا جبت تاني la crème fraîche ونزيد ندير لها شوية. تجي بزاف بنينه بهذه الطريقة وكامل يحبوها، même ما يحبوش الجلبانه ولا ما حش يحسوا بها، تجي هايلة. هنا زدت لها شوية حليب، ماشي حاجة، شوية برك، باش برك هاد الخليط يجيني شوية مايه، وممكن نطيبوه في الكوشة ما يجيش ناشف. ومن بعد جبت هنا des ramequins يدخلوا لل four وحطيتهم فيهم. تقدروا même تستعملوا les moules تاع السيليكون، اللي ما عندهمش les ramequins ولا moule تاع السيليكون، وتحطوا فيهم وتدخلوهم في ال four يطيبوا. كي تدخلوا الموس يخرج لكم ناشف، معناتها طابو، يعني يتحمروا برك، يعني فيهم غير البيض. la sauce هذيك اللي نحيتها من قبيل، هاي اللي كيما كنتو تشوفوها قدامكم، نحيتها de côté، حطيتها في مقلة وجبت les champignons وزدتها لهم. اللي حبت دير بصل caramélisé وتزيدو ما ديرش les champignons، تقدر تستغنى على les champignons، يعني هاد الحفايس كل واحد ومقدورو. وجبت تاني la crème fraîche تاع مقبيل وزدتها لها، وزدت معدنوس. كي خليتهم يتكتكوا مليح ويطيبوا شوية هذوك les champignons، وخلطتهم هكذا فوق النار حتى لوين هذيك la sauce تعقد لي شوية وتعطي بنه. هنا بعد ما خرجت هذوك les ramequins، شوفوا كيفاش تحمروا لي، جبت فخوماج وزدتو من الفوق. الا ما حبيتوش تزيدوا فخوماج ما ديروش، انا يعني اختياري هاد العفسة باش برك تجي بنينه. وعاود دخلت هذاك الفرماج لل four من الفوق باش يتحمر. بعد ما طاب، هاوليك في طبق التقديم. انا زدت معاه des petits dés تاع البطاطا اللي كنت درتها معاه accompagné تها. هاوليك الطبق تاعنا تاع اليوم، j'espère ينال اعجابكم، جا بزاف بنين وهايل، وكاع كلاوه وعجبهم. ان شاء الله تسيو هاد الوصفة وتدخلوا الاراء تاعكم في les commentaires. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يلحقوكم كاع les vidéos تاعي، وديروا abonner و j'aime et merci. وصحة فطوركم وصحة رمضانكم.